على السعودي فوق. السلام عليكم، حياكم الله جميعا. اليوم جايب لكم مقطع جديد من Among Us. المقطع هذا سجلته في اليوم الوطني، فعشان كذا حاط الاسم حقي 89، يعني بمناسبة اليوم الوطني رقم 89. في كل عام والوطن بخير. وبس لا تنسون زر ال like يعجبكم المقطع، واللي ما اشترك يشترك. خلونا نوصل 500,000 قبل ما تنتهي سنة 2019. شكرا لكم جميعا على الدعم في كل الحلقات. خلونا نبدا في المقطع. مستر اوسمز ريان تلعب من ورانا. Oh my God، cat girl هذه بخليها تفوز. بندريتو يا عيال، بندريتو. الله معانا حط صوت المقطع بسرعة بسرعة. الله، لعبت مع بندريتا كذا، حط راسك زي بخلود. Two imposter صح؟ اي two imposter. تو شباب لا احد يقول هذا اللي ذبحني وهذا اللي ذبحني، لا احد يعلم. ها؟ عرفت مين هذا؟ مين اتوقع اني عرفت. Spy spy. عيال نصوت على الاحمر ولا نصوت على الحوحو؟ بندريتا بندريتا بندريتا. شايفه؟ طلع ما ادري، شفت كم اني واحد كذا جنبه. ها؟ شفته يذبح ولا كذا من راسه؟ طلع يا اخي دقيقة، شفت واحد. أيوه. جاي من طرف جاي من طرف واحد. صوت ما ادري مين صوت. ما اقدر اصوت يا عيال. صوتوا على مين انتم؟ ما اقدر اصوت. ولا يدحوم. طلعت امه ذا spy. ما ادري هم قالوا spy قلنا يلا. What؟ هلا بالصدف. بسرعة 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 بسرعة. وين ايش ذا؟ ايش ذا؟ روح روح الاكسجين الاكسجين لازم نسوي بسرعة. وين نروح وين نروح؟ طيب سويته باقي الثاني باقي الثاني سريع. ناخذ ال car نسوي كذي. يا عيال R يا عيال R. انا اقول لك R R من البداية. ذبحك بس. انا بخلص تحديات لان هذا. الله يا ربي يا رحمانه. حمامكم خلصوا تحديات يا كريمة. والله انا قاعد اخلص. ايش ذا؟ تخرب اللمبات تخرب اللمبات خربت. لو مضغوط ارجع خلينا نطلع R. في dead body عندي ما طلع لي. طيب مكتوب report لحالها. انا اقول R R 89. شوف حاطيني اخضر بعد. وطنية هل هنا الوطنية. هلا ابي هلا ابي طناخه يا ولد. ما اقدر اصوت يا عيال. والله ما اقدر اصوت والله. سويت لي طلع. لا spy طلع. Spy. انا اسف. مستر اوكمز و imposter. مستر اوكمز احسن imposter. اول مرة يطلع لي تصويت يا عيال. يا صوتوا لاول مرة حبيبي والله. حدونا انا. Okay مستر اوكمز ابلع. Easy يا عيال جبناه. قلت لكم والله اني حاسس انه هو. والله اللي خمده. يلا يا ش. بسم الله بسم الله. ها حركاتك بسم الله. GG شبابي GG. يلا بسم الله نشوف مين عيال الاخضر. وشو؟ اخضر؟ انا يعني؟ لا لا فايد العلم. الاخضر وعلي. تقول الاخضر وعلي. افا تقول افا تقول ان الوطن افا افا الوطن افا ذا العلم. الله طحت من عيني صراحة. تبون نعرف مين القاتل يا عيال؟ واحد يروح عند الكاميرات يوقف يشوفه، وانا بوقف عند واحدة من الكاميرات بيجي يذبحني. وسخ قذر. وخر عني وخر عني وخر عني وخر عني. في تحدي هنا. Okay في تحديات اصلا. والله ما اسويه مع ذولي. تبغى العب مع ذا؟ والله ما العب. الحين ما حتطلع Okay. حوحو حوحو اجرى. وش عصب؟ زعل. ايش بذا عصب؟ اتوقع انه زاك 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 الورد زاك زاك زاك. والله عاد انا صوتت على حوح يا اخي. وسخ دحوح. والله ما ادري وش حوح. من اللي قال حوح؟ ايش فيك حاقد؟ وزنت حوحو. خلني انا يا عيال يا عيال. طقني. لا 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 هلا بي. عن نفس يا الربع. تعال تعال. اخر شيء هناك اخر شيء يا عيال ترى ما في وقت. كلها يسار الله ياخذ ابليس. يا تعال انت وراي. okay طفيت يا عيال. طفيتوه؟ yep. اوف. اذا انت impostor يمديك ترى تطفي اللمبات. طيب لو مو انا impostor؟ تشوف يعني ما يحتاج. ايش ذا؟ ايش ذا؟ دقيقة. وشو؟ في هنا جهاز، ايش ذا؟ هذا طفيه. لا يا غبي مو كذا، يا غبي مو كذا. انا اتوقع انه سلوم. يا قلبي، يا قلبي، يا غبي، اقسم بالله غبي. اوف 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 اوف. فايدة العلم. ليش صوت علي يا محمد؟ ما صوتت يا ولد، ايش فيك؟ لا ما صوت. انا يا اخوي بصوت على ال green، بصوت. جي هالجيب هالجيب. والله يا دحوم مليت ابغى اذبح، اقطع ام الحالة. على حظكم اثنينكم يا كلاب. هو حظ بس في نفس الوقت ما ذبحت احد انا يا اخوي، مليت والله مليت ابغى اذبح. يلا شباب. هش هش بش بش. هذا سعودي فوق فوق. بسم الله بسم الله. لفظ تعشقه الافواه بسم الله ونردده دوما دوما صبحا مساء. امبغي يا عيال جثة يا صفرة يا جثة. طيب قاعد افتح اللمبات. طيب والله ذبح ثلاثة. GG. احا شوفوا انا اشوف انه ما اقدر اصوت والله قهر. انا اشوف انه دحوم. مينو ما حد تكلم والله ياخذ please. كونان والله شكلهم يصوتون عليك دحوم صراحة. GG GG دحوم was not okay. انا اسف ما كان مقصود. واضح مين ما يحتاج يعني. okay. انتظر بس واحد يموت ونعرف شو ال انت حمير اذا ما عرفت مين. لو ما انتبه تراني اراقبك. تنتبه اني اراقبك. لو ذبحت نص مين الحين؟ يعرفون؟ اكيد يعرفون. لا يعني يبين ان انت اللي ذبحته ولا بس كذا تشخط وتمشي؟ لا يبين انه واحد ينشخط بس ما ادري من هو. اي بس تكون كلكم جنب بعض ما حد بيعرف. يمدينا نسوي مهمات وانا ميت. الجن يساعدونكم، حتى الجن يساعدونكم. okay. هو مات وطلع اكيد. ما حد يطلع لهم. يا خلص تحديات خلينا انت ال game. GG. okay. بسم الله خلص تحديات يا شباب. easy. ما ياخذ please. imposters. وش ذا الحالة يا عيال؟ طلع لي مرتين بعد ما طلع شيء. لا انا حالف ما والله ما اطلع لك. شوف شوف. طلع حزموف طلع. لا لا سوسو طلعوا سوسو. يا عيال 6 تصويتات عليه صدقوني. لا سوي skip بعضهم. شفت؟ 4. سوي skip. الاحمر صوت عليك والله بحق. مين الحين؟ مين الحين؟ ايش هذا؟ مريض ذا. الله. انا اسف. ما كان المقصود سويته. okay اكسجين اكسجين. امبي شباب. بطفي. طفيته. okay. الثاني سريع رحم امكم بنخسر. ما اصبر. جنبي هنا في الغرفة ذي. بسرعة. easy lose. ديرت يا وسخ، ديرت هو القاتل. لأنه جالس فوق هذا وقاعد يذبح الناس. easy. والله توني بذبح محمد اقسم بالله. لو هذا يا عيال خلصنا التحديات كلنا. يخلص ال game صح؟ يفوز؟ اي بس ما مستحيل تخلصها. ليه؟ معنا ناس ما يتحركون، يروحون يدورون قاتل. GG. اوف انت مت؟ اندعست شباب، اندعست. يلو ذا على طول حوح على طول. مت حيح. لو ما طلع بنفسي بصوت عليه. انا لازم التزم الصمت الى ما wow. ايه كويس. yes باقي ثانية يا عيال. داري ثاني هو اللي ذبحني، بس ما بعلمكم منه. يعني امانه يعني الحين easy هذا easy انكم تجيبونه والله. باقي كثير منكم. انا عارفه بس انه خليه يفوز. ضعيف. والله انه ضعيف المسكين. كان بيلتهم فريسة قبل شوي. خلينا نشوف ايش يقول الاحمر. مات؟ لا والله في احد. لا ما حد مات. ما حد. شوف ايش بيقول لكم الاحمر. Was dead dark green. انا صوت عليه قبل شوي الاحمر، فصراحة صوت على الاحمر. yes اجلد وشه، اجلد وشه. disconnected طلع. يعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، وان شاء الله عجبكم المقطع. اذا تبون مقاطع اكثر من Among Us اكتبوا لنا تحت في الكومنتات، نبغى نشوف دعمكم على هذا المقطع. بس اشوفكم على خير، سلام.